جلوس من فضلكم. شوفوا انا دايره هاد الدخله هادي حيت راني حشمانه، فهمتوا؟ حشمانه ودايره الوساده ودايره الكويشه وخاصه. المهم باغا نكاموفلي على انني حاشمه منكم. صراحه انا حاشمه منكم، غسرت هاد الغتره ما عرفتش علاش. لا عرفت علاش، داكشي علاش انا جاي ندير لكم هاد الفيديو هادي في هاد القناه، لان قلت حشومه اثاره قبل ما تبداي معاهم الفيديوهات شرحي لهم علاش غبرتي هاد العام. انا تقريبا عام والصرف وانا غابره عليكم. فكنظن ان هاد الفيديو هادي غتكون بحال شي تصاليحه، بحال غادا نتصالحوا، نديروا الصباح بحال هكا ونتصالحوا، ما نبقاوش مخاصمين. فكان ضروري ما ندير هذا الفيديو ونقول لكم علاش غبرت، السبب اللي خلاني الرئيسي انني نغبر، وشنو تعلمت في هذه الغبره هذه، وشنو جايبه لكم. هذه اهم حاجه، شنو جايبه لكم في هذه القناه هذه، لان ضريتكم في راسكم بكثره ما كنقول لكم تبعوني في هذه القناه. انا غنحط لكم في هذه القناه، ولكن الصراحه كان خصني ناخذ وقيتي وتيقوني. من غنعاود لكم في هذا الفيديو علاش غبرت غادا تفهموني. المهم كي قلت لكم غبرت واحد الغبره تقريبا ديال عام الناس بزاف عرفوني تقريبا مؤخرا بالقصص وبالاعترافات. كاين الناس اللي كانوا عاقلين عليا من دوك الفيديوهات ديال انا وشاكيب في التيك توك، الناس اللي عرفوني بديك التقريعه اللي كنت ضربت الشعر ابيض، كاين الناس اللي عرفوني بالجلطه بديك التيك توكر اللي كان جاها الجلطه، اولا بديك السيده مرت شاكيب اللي عندها ولده فيه التوحد. المهم سبحان الله كل واحد كيعرفني في السوشيال ميديا. غير هي ما نكذبش عليكم، يمكن المرحله اللي ارتحيت فيها بزاف هي هاد العام هادي اللي غبرت، حيت في هاد المرحله من درت قصص واعترافات حسيت بان الناس بصح عاد عرفوا شخصيتي شكون انا. دابا الناس اللي ما عارفينش، انا كنت قبل كنحط بزاف ديال الفيديوهات، بزاف ديال لي فلوغ، كنت ما عرفتش شحال كنت كنحط، ولكن راه الناس اللي عاقله راه كنت كنحط بصح الفيديوهات. كنت كل مره كنصفركم معايا، كتمشيو معايا للمغرب، كنسافر مع وليداتي، شي مرحله عايشها مع ولدي، روتيني طيابي، داكشي اللي كندير الانبوكسين. المهم كنت كناخذكم في داكشي. المهم نتوما تتعرفوا القنوات اللي كتكون لايف ستايل، كنت انا كندير داكشي، ولكن كان خصني نحبس لان في الاخر كنت وليت واحد الانسانه انسوبورطابل. ما عرفت كيفاش درتو تتقبلتوني، والله ما نكذب عليكم. او كنت وليت كنرجع في الاخر لدوك الفيديوهات قبل ما نمسحهم وكنقول يا ناري اويلي اش هاد النيجاتيفيتي. مع العلم انني كنت بديت اليوتيوب باش نخرج من واحد السيركل ديال النيجاتيفيتي اللي كان خانقني. علاش؟ لان نتوما تتعرفوا الغربه، الخدمه، عندي طفل فيه توحد، دزت بواحد المراحل وضغوطات نفسيه صعيبه. فانا كان المتنفس الوحيد عندي هو اليوتيوب وهما الفيديوهات اللي كنت كنبارطاجي معكم. ولكن لقيت بانكم ما تعرفتوش عليا، بحال انا ما عرفتش نوصل لكم الشخصيه ديالي، بحال كانت شي وحده حاشمه من راسها كيفاش دير توصلوا، بحال كنت كنخاف حتى من الراي ديال الناس. لان دابا ما نكذبش عليكم، ديك الوقيته اللي غبرت ودرت فيها البودكاست ديالي انا وشاكيب اللي كنعاود فيه القصص والاعترافات ديال الناس، سبحان الله ما عمري توقعت ان قصص الناس واعترافاتهم والراي ديالي في هذاك الشيء اللي كيتعاود ليا غيخليكم تعرفوا عليا اكثر. وليت كنقول اواه داك المصايب اللي كنت كندير صغيره خلاو الناس زعما بغاوني، زعما رايي اللي كنعطي لراجلي ولا الطريقه باش كنهضر معاه هو كيهضر معايا خلاتهم يحبوا هاد النوع ديال الكوبلات. يعني الصراحه انا ما توقعتش ان الراي ديالي غيخليكم تعرفوا عليا كشخصيه، لان انا هي هذيك. تخيلوا انا هي هذيك وما عرفتش نوصلها لكم في مليون فيديو درت، في تريليون فيديو درت في التيك توك. تخيلوا باش تعرفوا راه 30 ثانيه 40 ثانيه ما عمرها كتخليك توصل زعما انت شخصيتك كي دايره. وزيد عليها ان من وليت في اليوتيوب كنت النوع اللي مأثرين عليا بزاف المؤثرات. بهاد العباره هذه كنت كنبغي نتعاند، كنت كنشوف الارقام، كنت تأوبسيديت بان خصني نشوف غير الحاجه الزوينه، لدرجه من وليت كنلقى تعاليق خايبه ما توقعتهاش. يعني كنت انا بحال لا تقولوا سنين وانا في السوشيال ميديا وخاكك انا باقا ما واجداش باش نكون في السوشيال ميديا. تخيلوا فهذيك الغتره خلاتني بحال شي تصرفيقه نرجع باللور ونقول ساره خلي الناس يتعرفوا عليك، مادام الناس دابا تتسمع لك وعارفه شخصيتك وشخصيتك وخاكك كتضحكها انت وشاكيب وحبوك وبغاو الراي ديالك وبغاو يعرفوا حياتك برا الكاميرا، فدابا جات الوقيته فين انك يمكن ترجعي
تطلعي وتقاسمي حياتك اليوميه مع الناس. انا دابا كنشوف راسي صانعه محتوى اللي تعلمت منكم بزاف، واحد صانعه محتوى اللي دازت بواحد المراحل وسمعت بزاف د الحاجات وعشت بزاف د الحاجات. يعني انا دابا داخله للربعينات ان شاء الله، هذا شهر 9 غندخل 40 عام. فانا وصلت لواحد المرحله اللي كنشوف راسي اوكي دابا انا نقدر نكون صانعه محتوى ونقدر نكون مؤثره، لان وليت كنعرف حتى شنو اللي غادي يفيد الناس وشنو اللي غيرجعهم باللور. في البدايه ما كنتش فاهمه هذه القضيه هذه، وكنعتذر منكم بزاف وكنشكركم بزاف بانكم دعمتوني في واحد الوقيته اللي صراحه ما كانش خاص يكون فيها الدعم بزاف. المهم واخا لقيتكم ورا ظهري، الله يحفظكم ليا. ولكن دابا كنتمنى ان هذه القناه هذه تلقاو فيها ديك ساره اللي كتشوفوها في القصص والاعترافات ديال الناس. كنتمنى انني نقدر نوصل لكم حياتي كيف ما هي. كنتمنى ان شخصيتي اللي تعرفتوا عليها دابا مزيان واللي بغيتوها وخليتوها تدخل معاكم وسط ديوركم تلقاوها في هذه القناه هذه اللي غادا نسميها نهار في حياتي. نتوما تعيشوا دابا مع ساره بالصاد، وبصح ساره والله الا سميتي بالصاد راه ديما كنقول والله حتى سميتي ساره بالصاد. فكنتمنى انكم تعيشوا معايا هذه المرحله. انا بغيت نرحب بكم بزاف، بغيت نشكركم انكم خليتوني نداوى، انكم خليتوني نتقبل شخصيتي، خليتوني انني نشوف راسي مؤثره. انا ما عمري كنت كنشوف راسي مؤثره، ولكن النهار اللي وليتوا كتقولوا لي ساره راه قصتك مع شاكيب، قصتك مع ولدك، قصص الناس، الطريقه باش كتقوليها لينا، باش كتنصحينا، حيت بزاف الناس عاوتاني كيبغيوني انني ننصحهم وما تكونش قصتهم مثلا معروضه في البودكاست. فحسيت براسي بانني نقدر نفيدكم. انا طبعا كنستافد منكم، يعني نتوما راه ملي تجيو كتقولوا لي ساره راكي كتونسينا، انا راه كنبغي نضحك، كنبقى نقول كيفاش انا كنونسكم. راه نتوما اللي كتخليوني انني انا نبغي حياتي، انني انا نتقبل هذيك البساطه اللي عندي، نتقبل الحاجات اللي انا ما عمري رديت لهم البال عندي في حياتي. تخيلوا كنت تلمو واحد الوقيته مركزه مع الخايب في حياتي، توليت كنسى الحاجه الزوينه. فبالعكس انا معاكم تعلمت بزاف، ودابا جا الدور فين انني نبارطاجي معاكم ساره وشاكيب وحياتي مع وليداتي، نوصل لكم المعلومات اللي انا كنعرف، نوصل لكم داكشي اللي انا تعلمت في هذا 40 عام هذه. المهم ما نحسبوش امتى درت عقلي، شوفوا نحسبوا 10 سنين صافي. فكنتمنى ان تستافدوا مني كيف ما انا كنستافد منكم، توانسوا معايا وتنصحوني. كنتمنى انني نكون اخت، ام، خاله، صديقه، المهم حطوني فين ما بغيتوا. وكنتمنى ان ديما نلقاكم معايا هنايا. فمرحبا بكم في النهار في حياتي. كان هذا هو الغرض من هذا الفيديو هذا، اننا نجلسوا نتصالحوا. حنا ما يمكنش نكونوا غاضبين من بعضياتنا، ما يمكنش نتوما تكونوا ديما مقلقين عليا. فكنتمنى اننا نكونوا تصالحنا بهذا الفيديو، وانني نكون شرحت لكم علاش غبرت. وكنتمنى نتلقى واحد الترحيب منكم، وانا بدوري راه كنرحب بكم بزاف بزاف. مرحبا والف مرحبا. من السابق كنت نزغرت لكم انا شي تزغريته، ولكن لا دابا ما نقدرش ولادي ناعسين. المهم كنتمنى ان نكونوا تصالحنا. مزيان انني غبرتها، مزيان انني كبرت وفهمت ودرت عقلي وفهمتكم نتوما بدوركم شنو بغيتوا مني. وانا راه كنت كنسمع لكم بزاف، خصوصا ملي كنا كندخلوا لايفات كنت كنسمعكم نتوما بالضبط شنو بغيتوا. فهاد الغتره هذه الصراحه كانت فيها خيره. عرفتكم نتوما شنو بغيتوا مني انا كصانعه محتوى، فانا عارفه وفاهمه نتوما شنو باغين، وانا ان شاء الله غنكون في الظن ديالكم. وكنتمنى انني ما نخيبكمش. الا بنت لكم بديت عاوتاني كنتفافى كتبوا لي ساره الرجوع علاه صافي، حنا هنا باش نتعلموا من بعضياتنا. وكنبغيكم بزاف بزاف. الفوق جاي ان شاء الله غندير لكم تسليمه، الا بقيتوا عاقلين على التسليمه ديال شحال هذه غنبدا بها ان شاء الله في الفلوق الجاي. فعافاكم ديروا واحد لايك لهذا الفيديو باش هكا توصل للناس، وهكا باش يعرفوا راه كاينه واحد القناه جديده من غير القصص والاعترافات. حكا وغنبغي رايكم كي جاتكم انني درت هذه القناه في الاسم ديالي، باش هكا الواحد يولي يعرفني. حيت ملي كنتلاقى شي مرات الناس كيقولوا لي يجي موروكو، انا سميتي ساره، وساره بالصاد، وسينو. الفلوق الجاي كنبغيكم بزاف بزاف. تهلاو في راسكم وبسلامه. باي باي.